بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الإخوة الكرام الأفاضل المشرفي السلام والصحة المهنية، مرحبا السلام بكم. عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بكم في محاضرة جديدة من محاضرات مادتنا النظافة والترتيب وإزالة المخاطر من بيئة العمل. وقلنا ممكن نسميها هاوس كيبينج، وممكن نسميها على حسب ما عندكم في المنهج كلينلينس بمعنى النظافة، وان arrangement بمعنى الترتيب. إن شاء الله في اليوم هنتكلم عن الأمراض المهنية وأسبابها، أو الصراحة هي بعض الأمراض المهنية وأسبابها. وده يساعدك في المجال، يساعدك كمشرف سلامة وصحة مهنية أو مدير سلامة وصحة مهنية في إنك تتعرف على الأمراض المهنية، لا سيما الأكثر تكرارا. فمعرفتك بها بتساعدك في إنك أنت أولا تزيل أسبابها الرئيسية، وتوعي العاملين بخطورتها، وكذلك توفر وسائل الحماية منها. نحن قلنا كنظام بتاع الهرم التحكم في المخاطر بيبدأ أولا بإليمينيشن اللي هو إزالة الخطر إن أمكن. إن ما استطعنا إزالته تماما، يعني مثلا نحتاج إلى أجهزة بتاعت فيها اهتزازات عالية، هل يمكن الاستغناء عنها؟ لا يمكن الاستغناء عنها، يبقى لا يمكن ازالتها. طيب طالما اصبح نحن محتاجين لها في بيئه العمل، يبقى نحاول نقلل من اثرها باستعمال اجهزه افضل واقل اضرارا. ده برضه خيار ايجابي، سميناه سبستيوشن، اللي هو ابدال جهاز بجهاز اخر او بطريقه اخرى اقل خطرا. كذلك نحتاج، طالما الخطر موجود، نحتاج كذلك الى امر اخر اللي هو عملية التحكم هندسيا engineering control. انه مثلا هل بالاستطاعة الجهاز نفسه تطوير فيه شيء معين، عزله عن بيئة العمل حتى ما يسبب ضرر كبير، وهكذا. ثم نتحكم فيه بشكل إداري administrative control، مثلا نقلل ساعات تعرض العامل لنفس الإطار، أو نعمل روتيشن، يعني العامل ينتقل من عمل إلى عمل حتى ما يكون في عمل مستمر، عمل بشكل واحد يؤدي إلى ضرره. التدريب، التوعية، الأشياء دي كلها تعتبر من الجوانب الإدارية. ثم خط الدفاع الأخير هو أنه نوفر وسائل الحماية الشخصية. ولأنه يا شباب وسائل الحماية الشخصية بتعتمد على شخص واحد فقط، ونفسه لو ما استعملها بشكل صحيح ممكن تضره هو نفسه. فدي بسموها سيف سيستم اوف ورك، اللي هو الطريقة الآمنة للتعامل مع المخاطر وكذا، او الطريقه الامنه للعمل يعني. طيب هنبدا ان شاء الله اليوم، ولعله ان شاء الله اذا وفقنا ممكن نختصر يعني او نمر على اغلب الامراض المهنيه الشائعه. فمعروف ان يا شباب انه المرض المهني بينتج بشكل تراكمي، ما زي الحادث العمل. الحادث بيحصل فجاه من غير ترتيب، ولكن المرض المهني بينتج من التأثر المباشر أو غير المباشر بالعملية الإنتاجية، أو العملية إذا كانت تشغيلية أو في مواقع العمل وغيره. على سبيل المثال كالضوضاء، الاهتزازات، الإشعاعات، الحرارة، الرطوبة، الدخان، دي كلها أشياء تؤثر مع عامل الزمن على صحة العامل. وبالتالي الفرق الأساسي ما بين المرض المهني وإصابة العمل إنه المرض المهني لا يحدث فجأة زي الإصابة. إصابة العمل تحدث فجأة، إنسان ماشي فجأة سقط عليه شيء أصابه. لكن مسألة الضوضاء هو يتعرض إلى ضوضاء عالية لفترات طويلة، مع مرور يوم، يومين، شهر، شهرين، سنة، سنتين، أصيب بمرض في الأذن، أصيب وهكذا. فتعالوا إن شاء الله اليوم نتكلم عن بعض الأسباب، ونسعى إن شاء الله في إزالة أسبابها. وأنت الآن تستطيع تعرف من الأشياء اللي ممكن تضر ببيئة العمل وتزيلها زي ما قلنا إن أمكن إزالتها، أو التقليل من أثرها. من الأشياء اللي ممكن تسبب الأمراض المهنية قلنا مثلا زي بيئة العمل نفسها ممكن تضر بالإنسان، الإضاءة والاهتزازات ممكن تضر بالإنسان، الضوضاء اللي عالية فوق المستوى المطلوب أو المقبول،
تؤدي إلى أمراض مهنية، أعمال الصيانة، التدخين، عدم النظافة والانتظام، دي كلها أمور تؤدي إلى أمراض مهنية في بيئة العمل. طيب تعالوا نبدأها شيئا شيئا. نبدأ بالإضاءة، وقبل ما نتكلم عن المرض تعالوا نشاهد كيس كعادتنا ثم نتكلم عن المرض. نشاهد الآن كيس له علاقة بالإضاءة ثم نتكلم عن الآثار المترتبة على الإضاءة. If you begin having feelings of sickness at work, such as headaches, indigestion, nausea, or blurred or double vision, it may be due to poor office lighting. To avoid poor lighting, people often sit awkwardly or twist their necks, which could lead to potential work-related musculoskeletal disorders. When you sit down at your desk for the first time, look for these 3 office lighting problems. 25% of the population is sensitive to ballast flicker and hum. It can cause headaches, burning eyes, and physical illness. If your office lighting is flickering or humming, consult your general manager to upgrade the ballasts. Monitor screen glare often causes people to twist their neck or contort their body into various awkward positions. This can cause work-related musculoskeletal disorders. To reduce glare, close window blinds, move the computer screen, turn off some overhead lights, or use a dimmer switch to lower the light in the room. If a monitor is placed near a bright background source, your eyes will constantly try to readjust to the different levels of light. This may cause visual and general fatigue. To alleviate this, adjust the blinds on the window or move your workstation or computer monitor. No matter how well your office lighting is set up, working long hours on a computer can cause eye fatigue. Here are a couple tips to avoid this problem. Blink more often to stop your eyes from drying out. Every 15 minutes, pause and look away from the monitor or glance out the window for a few seconds. This stimulation will help keep your eyes sharp and refreshed. To get the full value of good ergonomics. طيب يا شباب، الآن شاهدنا كيس تكلمت لنا عن الأمراض الممكن تصيبنا، الأمراض المهنية بسبب الإضاءة. ذكر أنواع عدة. أولا من المهم جدا يا شباب تتوفر إضاءة كافية في بيئة العمل، وإلا ده ممكن يؤدي إلى هيدكس اللي هو صداع مستمر. تلقى العاملين موجودين في بيئة العمل والإنسان مصدع يقول لك أنا ما قادر أركز. انجيشن نوزي، يعني كل إنسان يا جماعة زي متضايق، يعني ما قادر يركز، حاسس إنه نظره جايد مطشش. دائما يقول لك انا عيني ما قاعد، يقول لك انا ما قاعد اشوف بوضوح، حاسس انه دائما في اضاءه جاهره في عيني، ارهاق، فتور. شايف الان الشخص ده مضطر انه كل مره يعمل من الشاشه دي كلها، برضه ضرر لانه مع الاستمرار ممكن تؤثر على العمود الفقري بتاعه او الرقبه والاشياء دي كلها، والاشكال كله سبب الاضاءه يعني. فمن الأهمية بمكان يا شباب نهتم بالإضاءة في بيئة العمل. الإضاءة العالية جدا خطرة، والإضاءة المنخفضة جدا خطرة، والإضاءة الغير منتظمة نفسها زي اللمبات والنوع ده نفسه هو عبارة عن خطر، برضو يؤدي إلى صداع و يعني إجهاد في العين، نوع أمراض فيزيائية خاصة بالإنسان. أحيانا ممكن تكون قاعد في مكان وفي إضاءة تعمل أون أوف أون أوف، ولو كان بشكل بطيء تكون مزعجة. فدي كلها امور. كذلك شبه الشباب الان ممكن يكون احيانا في بعض الضوء جاهر على شاشه الكمبيوتر، فبرضه ما بخلي الانسان يكون مركز. فطبعا الافضل يكون يا شباب الكمبيوتر يعني في زاويه عموديه او 90 درجه مع النافذه مصدر الضوء، حتى الانسان ما ينعكس الضوء عنده في النافذه وفي نفس الوقت يشوف بشكل ايجابي. الانسان احيانا يحتاج انه كذلك يعني يغير وضعه في العمل بحيث انه يتناسب مع منافذ الإضاءة، مثلا النوافذ اتجاهاتها وين، إذا كان في إضاءة في الأعلى تكون شكلها كيف، إذا كان إضاءة جاهرة جدا أنا ممكن أخفضها أو منخفضة جدا ممكن أضبطها، وهكذا. أحيانا زي مثلا زي المنظر ده يا شباب لما أنت تكون جالس ومتجه تجاه نافذة أو شباك أو حاجة بالشكل ده، بتجيك كمية من إضاءة كبيرة من النافذة، فما بتكون شايف بشكل واضح. ده نفسه عبارة عن يعني يسبب لك مرض زي ما شفنا الشخص ده الآن.
وبشكل عام حتى لو كان الإضاءة متزنة، المفترض لما نتعامل مع جهاز كمبيوتر أو حاسوب أو غيره كل 15 ثانية 15 دقيقة يعني أسحب نظري من الشاشة، وممكن أمر يدي على عيني شوية بحيث إنه يعني أزيل الألم أو العيال ممكن يصيب العين. وبشكل عام كذلك الجلوس لساعات طويلة أمام شاشات الكمبيوتر وغيرها برضه يسبب مرض. والمرض المهني شباب قلنا ما بيظهر من أول يوم، يعني مثلا الآن العملية لإصابة العين دي ما حتظهر من أول يوم، مع التكرار المستمر سنة سنتين تبدأ تظهر لك الأمراض وتحس بعد ذاك بأنه أنا ما كانت عندي الحاجة دي، بدأت تظهر لي أعراض ما كانت عندي. فمن خلال ما شاهدناه الآن يا شباب فيما يتعلق بالمرض المهني، هو عندنا الإضاءة قلنا لابد أن الإضاءة تكون موزعة بشكل صحيح بحيث ما تكون شديدة جدا ولا ضعيفة جدا. ومن الأشياء اللي ممكن تسبب الإضاءة الغير متزنة، شايف ذكر إرهاق العين، إضعاف القدرة على العمل، بتكون تنسق متكسر مشدد، وده ممكن تسبب الآي بيرنينج يعني مشكلة في العين، وممكن تسبب أحيانا حتى النوزيا وغيرها من الأشياء. يبقى دي واحدة من الأشياء لو ما اهتمنا لها بشكل صحيح تؤدي إلى أمراض مهنية، بل ممكن تسبب إصابات عمل. الإضاءة الضعيفة ممكن تخلي سائق الرافعة الشوكية أو الفوركليفت يصطدم بحتة أخرى هو ما شايف، أو العربات الأخرى كذلك يعني. طيب الضوضاء كذلك، الضوضاء يا شباب هي مصدر من مصادر الأمراض المهنية، ونحتاج ناخذ عليها كيس حتى نفهم خطورة الضوضاء ومدى تأثيرها على الإنسان، لا سيما العامل عندنا. Employee who works regularly and frequently. Any employee who works regularly and frequently with manual power tools runs a risk of developing hand-arm vibration syndrome. It's a debilitating, painful, incurable condition known as HAVS for short, and responsible employers like the Murphy Group work hard to assess and identify measures to reduce or eliminate exposure to it. You know, it's not something that you want to end up with, so you've got to do your best to sort of avoid it. I've only been doing this 3 months. But in the future, the risks that are there for using with the vibrations, in the future it could lead to massive problems. And this is what they're trying to avoid: painful and disabling disorders of the blood vessels, nerves and joints localized to the hands and arms that often develop many years later. The most well-known condition is vibration white finger, and once the damage is done, it's permanent. Nearly 2 million people in the UK are at risk of HAVS, and more than 300,000 have advanced symptoms. As recently as 2014, there were another 830 new cases. And the costs of HAVS to the UK economy are estimated at £700 million each year. But the risks are not confined to a small group of workers. Heavy civil engineering like this is what we usually associate with vibration, but regular use of any power tool can potentially cause hand-arm vibration. So back at the Murphy Group body shop in North London, they're trialling a new wrist-worn monitoring device that collects detailed data on the period and level of vibration faced by each individual. Havware recognises the different power tools being used through tags, and not only alerts the user should prescribed levels of vibration be exceeded, but also collects real-time data that can then be analysed for management action locally or at a central level. Previously, all risk assessments were based on assuming a tool had one behaviour. It doesn't. Havware, for the very first time, will tell you what happens to the tool user while he's using the tool, because we're sensing the vibration on the wrist. And that data is then available for the managers of the employees and the managers of the tools to understand, are their tools behaving properly and are there people using the tools properly? And that is a piece of information they've never had before. And for companies and local authorities where there is a high variety of work across widely deployed teams, this secure yet accessible cloud-based information can prove invaluable in managing risks for individual employees, as well as reducing an organisation's overall exposure to litigation.
It's the data that really does assist the organisation in being able to look and improve, obviously, in terms of hand-arm vibration controls and risk assessments. The data does provide the different structures to be able to look at the tools and the operators at quite a granular detail. The paper system we used previously didn't allow us to record accurate records and was very time-consuming from an individual and project perspective. The hardware system allows us to record accurate records on every tool used by the operative, and if anyone has an issue with hand-in vibration, then it allows us to lower the parameters within the hardware system to protect that individual in the future. طيب يا شباب، الآن شاهدنا كيس تتكلم عن خطورة أو مشاكل الفايبريشن ممكن تصيب العاملين أثناء بيئة العمل. وسبحان الله العامل بيعمل في الفايبريشن يا شباب بيصاب معرض لإصابتين. إصابة نتيجة للفايبريشن هو الاهتزاز العالي من المعدات، وده ممكن قلنا يؤدي إلى مشاكل في الأعصاب تظهر في أطراف الأيادي، بسموها وايد فينجر فايبريشن، وده ممكن يؤثر على أعصاب العامل مع عامل الزمن زي ما شفنا بعض الصور. يعني الآن حيديك بعض شايف الآن ده عامل بيعمل كان في واحدة من المعدات بتاعت الحفر دي، مع عامل الزمن ظهر له مرض مهني، والمرض ده يا شباب ممكن يكون من آثاره السلبية إنه يفقد الإحساس في الأماكن دي، وبعد شوية يفقد حتى الأعصاب لا تعمل بالشكل الصحيح. والأشياء دي قلنا تجي تراكمية، يعني ما من أول يوم هو استعمل الجهاز بتاع اللي بيعمل فايبريشن أو اهتزازات، ما من أول يوم هو استعمل ويصيب بالحاجة دي، لكن تراكميا ظهر المرض المهني. وشفنا الآن في الدراسات بيتم التعرف على الأسباب، ومثلا شايف الآن 2 مليون بريطاني معرضين للمرض ده، أكيد هم يكونوا من أكثر من العاملين. 300 عبارة عن حالات يعني بتظهر فيها أعراض وكذا. شوف 830 حالة أصيبت فقط في عام 2014. شوف سنويا بريطانيا بتخسر 700 مليون جنيه استرليني بسبب الإصابات المتعلقة بالأمراض المهنية. شفت يا شباب الأمراض المهنية الآن تضر ببيئة العمل وتضر بالدخل القومي أو الناتج القومي في البلد. فيعني ما هي فقط مجرد أمراض تصيب العامل فقط، لا، العامل ده وراه أسرة، في تأمين اجتماعي، في ضمان اجتماعي، في كذا. لذلك بدأت الشركات تطور أجهزة أنظمة بتاع التحكم أو إنذار أو مراقبة تحاول تسيطر بها. نحن نسميها يا شباب دي نماذج الانجينيرينج كنترول، اللي هو طرق التحكم هندسيا في المخاطر. صمم الآن جهاز حساس يتحسس مدى الاهتزازات، ويمكن ضبطه بحيث أن الجهاز ما يعمل باهتزازات تتجاوز عن حد الهزاز، وهي كذلك يمكن إرسال المعلومات البيانات للشركات المصنعة أو مدراء العاملين بحيث أنه يتأكدوا أنه العامل ما يتعرض إلى يعني اهتزازات أعلى من الشيء الطبيعي، وبالتالي ينعكس سلبا على صحته وسلامته المهنية. وممكن يقاضي الشركة على فكرة لو هي ما حافظت على صحته وسلامته. وكذلك ممكن يصاب بأمراض في السمع، لأنه في الغالب العمل اللي بيكون فيه فايبريشن اهتزاز كسر أو حفر في مكان ما يرتبط معه الإضاءة أو الضوضاء العالية، اهتزاز عالي وضوضاء عالية. يعني مع عامل الزمن العامل سبحان الله يصاب بمرضين مهنيين متلازمين، مرض يتعلق بالسمع نتيجة الأصوات العالية، ومرض يتعلق بالاهتزازات، وفي كلا الأحوال مشكلة. فمن الأهمية بمكان أنت كمشرف سلامة وصحة مهنية أو مدير سلامة وصحة مهنية، شايف دي عبارة عن سيفتي مانجر، تجتهد في أنك أنت تزيل الأضرار أو الأشياء المسببة للاهتزازات. يبقى شباب الضوضاء المرتفعة اللي هي الأصوات العالية دي كذلك حيتكلم عنها الآن برضو. تعالوا نشاهد لنا كيس برضو لا علاقة بالضوضاء العالية ونشوف مدى تأثر الإنسان بالضوضاء العالية. وقلنا هي ضمنيا تأتي ضمنيا يا شباب مع العمل في اللي هو الاهتزازات العالية. تعالوا نشوف الآن كيس بسيط يتكلم لنا عن مستوى الأصوات اللي نحن ممكن نسمعها ومعدلها وضررها علينا في بيئة البيئة اللي بنعيشها يوميا من البيت إلى العمل وهكذا. This is just some of the noise that I'm exposed to. And that doesn't even include the progressive rock that my neighbors listen to every single morning. All this noise is really annoying, but it's also killing my ears.
Hearing loss is the fourth highest cause of disability across the world, and it's expected to get much worse. In the US alone, 1 in 4 adults show signs of noise-induced hearing loss. One of the main reasons behind that is all the noise that's around us every single day. According to the Environmental Protection Agency, the best way to protect your hearing is to limit noise levels to 70 decibels. And experts agree that continued exposure to noise above 85 decibels will eventually harm your hearing. If you're curious about the noise levels around you, decibel readers like this one tell you exactly how much noise you're being exposed to. This one's actually fine. I ride the subway for hours every day, and it's really, really loud. But putting in my headphones doesn't really help. Smartphones cranked all the way up are about 100 decibels. This bar is 105 decibels, and according to the World Health Organization, that could damage your hearing in less than an hour. This chart shows that the louder the noise, the less exposure it takes to potentially damage your hearing. For example, a boiler room is about 95 decibels. So if you hung out in one for 4 hours, you would not only be a f***ing psycho, but you would expose yourself to hearing damage as well. طيب يا شباب، الآن شاهدنا كيس يتعلق بالضوضاء، وفيش من الطبيعي جدا نجد ضوضاء في بيئة العمل. تطالع الصباح أصوات العربات، أصوات الناس الشغالة، أصوات الطائرات وكذا. في الآن شوف في بيئة العمل أصوات الأدوات والأجهزة وكذا. عموما الإنسان بطبيعة الحال بيسمع كمستوى بتاع صوت من 20 إلى 120 دي بي، أو تختصر بكلمة ديسيبل، وحدة قياس الضوضاء. الشط المفترض الإنسان عشان يظل في يعني مأمن نوعا ما من الإصابات يتعرض إلى ضوضاء لا تزيد عن 70 ديسيبل. مثلا إذا كان حيجلس في بيئة عمل فترة طويلة، المفترض ما يتعرض إلى ضوضاء تكون أكثر من 70، وإذا تعرض إلى أعلى منها ما تكون لفترات طويلة. وشايف الآن 466 مليون من الأشخاص في العالم يتأثروا بمشاكل تتعلق بالسمع، والعدد ماشي في تزايد صراحة. وكل واحد من 4 أشخاص في أمريكا عنده إشكال في السمع بسبب هو مثلا العمل في بيئة العمل، الضوضاء العالية وهكذا. يبقى يا شباب نحن كذلك نحرص في إنه في بيئة العمل، يعني طبعا إذا أحيانا بيكون ما في خيار إلا نستعمل أجهزة فيها ضوضاء عالية أو نعيش في ضوضاء عالية، ولكن نحاول نستفيد من الانجينيرينج كنترول، التحكم الهندسي، في إنه العامل ما يتعرض إلى ساعة عمل طويلة فيها ضوضاء عالية مما يكلف سمعه، وكذلك يكلف، نحن قلنا حتى الاهتزازات تكلفه سمعه، تكلفه سبحان الله كمان، يعني ممكن نقول عمره كمان، وتبقى إشكال. يعني سمعه يكون فيه إشكال، والفايبريشن يعني أعضاء جسمه يكون فيها إشكال، ودي خسارة من جوانب كثيرة جدا. في مقطع صغير جدا بيعرض الإنسان لما يفقد السمع يتضرر في أشياء أخرى. شوف الآن يا شباب الأذن ومدى تأثره بطبيعة دخول الموجات الصوتية على الأذن. is fascinating. It's able to distinguish between 7,000 different pitches and enables the brain to locate sound sources. However, over 36 million people experience hearing loss. Of those people, 80% of them suffer from what is known as sensory neural hearing loss, caused by dysfunctions in the cochlea. There are fine hair cells responsible for sound transmission. The 3 rows of outer hair cells react to soft sounds and sharpen the differences between similar sound frequencies. The inner hair cells react to loud sounds. Together, they result in a smooth perception of the full sound range and a good separation of similar sounds. These fine hair cells can be damaged, for example, by injuries, illnesses, noise exposure, or regular wear and tear. In the affected areas, the nerve cells are no longer stimulated effectively, resulting in not enough or distorted impulses being transmitted to the brain for processing. Typically, it's the high frequencies that are affected first, as the respective hair cells are located at the entry of the cochlea, where every sound wave passes by. This usually leads to difficulty in hearing and understanding soft, high-pitched sounds, such as s or th, which in normal hearing help us to distinguish between words like pass and path. Hearing loss is a process that normally develops over many years, and no 2 cases are the same.
However, modern hearing instruments can compensate for most hearing losses with intelligent technology. At Miracle Ear, we are here with طيب يا شباب، الآن شاهدنا كيس تبين تأثر الأذن بالموجات الضغطية اللي هي الموجات الصوتية وهي داخلة من الخارج، وفي أذن أي إنسان في شعيرات تتحسس الموجات الضغطية اللي هي الكلام أو الأصوات العالية أو الأصوات عموما، ثم تحولها إلى موجات كهربائية ترسل للدماغ حتى الدماغ يفسر ويترجم ما سمع. لكن في حالة التعرض إلى ضوضاء عالية زي ما ذكرنا قبل في المقطع أعلى من 70 تعتبر موزونة، يعني مثلا من 85 فما فوق يعتبر مصدر خطر لو تعرض له الإنسان لفترات طويلة. تمام؟ فلاحظ الوضع الطبيعي للخلايا السمعية في الأذن تشتغل بشكل طبيعي وتنقل الصوت باهتزاز طبيعي مقبول، لكن عندما يزداد الضرر، شوف الآن أصبح فيها خلل، أصبح الصوت لا ينتقل بالشكل الطبيعي، فيبدأ الإنسان ما يسمع، لا سيما الأصوات المنخفضة. يبدأ وعدم السمع نفسه عند الإنسان. المشاكل يا شباب في طبة الأذن عموما تؤدي إلى حد خلل في الاتزان، والإنسان يكون متضايق وزهجان وهكذا. فالمسائل دي إلا في النهاية بعض الناس تضطر إنه يعني تستعمل أجهزة للسمع بسبب إنه هو تعرض إلى موجات صوتية عالية جدا أو ضوضاء عالية جدا أثناء عمله، وبالتالي فقد سمعه. كما بينا يا شباب إنه الأشياء دي ما بتحصل من أول مرة، يعني ممكن نجيب العامل من أول يوم يصاب بالضوضاء، لا، تراكميا تظهر الحاجة. يبقى الضوضاء المرتفعة تؤثر تأثير مباشر على العامل، تضعف المقدرة على العمل لأنه بيكون ما في تركيز، تشتت الذهن. الإنسان يا شباب دائما لما تكون الآن عندك مشكلة في طبة الأذن بيقول لك هي مركز من مراكز توازن الإنسان. لما يكون عندك أي إشكال في الأذن ما تستطيع حتى تاكل أو تشرب أو حتى تتونس مع الناس لأنك بتكون زهجان، وتلقائيا دي من أسباب الإجهاد العصبي اللي ممكن تؤثر أو يكون سبب المشاكل أو الخلل في الأذن. فالضوضاء العالية مشكلة، وبالتالي دي من أهم الأمراض في بيئة العمل اللي المفترض ناخدها في الاعتبار. وقلنا متزامنة معها كانت اللي هي الضغط، نفس الحكاية. الحرارة كذلك يا شباب واحدة من مصادر تعتبر من الأمراض اللي ممكن نصاب بها في بيئة العمل، وتعرض الإنسان إلى درجات حرارة عالية ممكن يؤدي إلى إصابته برطوبة بأضرار أخرى. تعالوا نشاهد كيس معينة حتى نترجم الكلام ده بشكل عملي، ونستطيع يا شباب الآن إحنا نكون ناقلين للمفهوم ده عشان ننصح من هم غيرنا ونبين لهم خطورة التعرض للأشياء. Most of Australia has extensive periods of extreme heat, and 1/10 of the continent also has significant periods of below freezing weather. Exposure to heat or cold is not confined to the outback or snowfields. The casualty may be the elderly person sitting quietly in a cold room, the homeless person in winter, the casualty in a boating mishap, the lost bushwalker, or even a person exercising in the middle of a hot summer's day. Heat exhaustion is caused by exposure to a hot environment with inadequate intake of fluids or insufficient shade during physical activity. The casualty will develop severe cramps, headache, confusion, poor judgment or coordination as their body temperature rises to 39 degrees Celsius. Rest in a cool, shaded place, position wet towels over the body, give small amounts of water and seek medical aid urgently. Heat stroke is a potentially lethal condition. Fluid levels in the body become so low that sweating stops. This causes the body temperature to rise as it can no longer cool itself. The brain and other vital organs such as the kidneys and heart begin to fail. The person will look hot and red, feel fatigued, complain of a headache, nausea, dizziness and sometimes vomiting. If the body temperature is over 40 degrees, they may collapse. You okay? You guys need some help? Just looks a bit hot. Oh wow, he's really hot. Hot, but he's not sweating. How long have you been riding for? Oh, a couple of hours, a few hours. A couple of hours, but he's not. Oh God, have you got a phone? I do, yeah. Yeah, we need to call an ambulance.
Those most at risk of heat stroke are infants, the elderly and sick, or those who exercise or work outside in hot weather. In managing heat stroke, move the casualty to a cool place and remove excess clothing. Assist them to lie down if conscious and cover with a wet sheet or blanket. Fan to increase the cooling process. Ice packs or cold packs can be applied to the neck, armpits and groin to cool blood in the large blood vessels. Give cold fluids if fully conscious. طيب يا شباب، الآن شاهدنا كيس لا علاقة بالتأثر بشدة الحرارة. سبحان الله شباب، الإنسان ربنا خلقه في اتزان معين. تعرضه إلى برودة شديدة يؤدي إلى مشاكل، تعرضه إلى سخانة شديدة يؤدي إلى الحاجة شفناها الآن، لأنه الإنسان لما يسخن شديد بيعرق. العرق هو عبارة عن استنزاف للمياه الموجودة في الجسد. ده ضمنيا شباب يؤدي إلى أن الإنسان يفقد سوائل كثيرة جدا، فيحتاج إلى عملية بتاعت إسعاف زي ما شفنا الآن الشخص ده. أول شيء شباب نزيل منه الملابس حتى ما يكون سخانته أكثر، نضع له بعض ألواح الثلج يعني على الرقبة أو اليبطين وكذا عشان تقلل درجة الحرارة، نضع عليه بعض القطع والقماش ثم نرش عليه بالماء حتى تنخفض الحرارة مبدئيا. فيبقى شباب الأشياء دي كلها تعتبر من الأمراض الممكن تسبب الحرارة، اللي هي عبارة عن مثلا ارتفاع أو انخفاض، سواء كان ارتفاع حاد أو انخفاض حاد في الحرارة يؤدي إلى أمراض. منها سبب مثلا تؤدي إلى يعني إصابات مباشرة أو غير مباشرة بصحة الإنسان، تخلي الإنسان عصبي ومزاجه متعكر، خاصة الإنسان لما يكون مسخن بيكون ما قادر يركز، زهجان، يكون كذلك مضطرب، زهجان، جهاز التنفس نفسه بيكون فيه إشكال. السخانة العالية ممكن تؤدي إلى إصابات بالروماتيزم اللي هي المرض اللي بيكون في المفاصل، الرطوبة يعني، وممكن تؤدي إلى أمراض في الرئة وغيرها من الأمراض اللي ممكن تسببها السخانة الكثيرة. طيب نقف هنا إن شاء الله في الحرارة، ونجي لاحقا إن شاء الله نواصل ما انقطع من الحديث. في سؤال أو استفسار يا شباب متعلق بما سبق من المعلومات؟ شكرا لك يا دكتور. طيب يعطيك العافية يا دكتور، شكرا لك. مشكور يا دكتور. الله يكرمكم يا شباب. ألف عافية يا دكتور. الله يكرمكم جميعا. ننتقل